ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحه دايما. بصوا يا حبايب قلبي، انا معايا كميه من البطاطس. كان عندي الشوال ده من البطاطس، وطبعا استخدمنا منها اللي هي الكبيره كلها. اتبقت معانا البطاطس الصغيره دي. البطاطس دي المفروض بتاعه السليق، بس احنا سلقنا منها كتير لحد بقى ايه الاولاد ما زهقت ومش عايزين تاني اللي هي البطاطس المسلوقه الصغيره دي. ماشي، فانا قلت حرام، بصوا قرب في منها يبوظ. ده باقي الشوال اهو، ده كده قرب يبوظ، فانا قلت خلاص افضيها وانقضها، اطلع منها البايظ يترمي، واحاول ان انا اقشر الكميه دي بدل ما هي هتبوظ معانا ومحدش عايز منها تاني ومش عايزين بطاطس مسلوقه تاني. قلت حرام بقى استغل بقى شويه البطاطس دول في ظل الغلا اللي احنا فيه ده، وشهر رمضان داخل علينا، كل سنه وانتم طيبين. قلت خلاص بقى استغلهم واقشرها واقطعها كلها صوابع. هات يا سيدي، كلمي الناس، كلمي الناس، كلمي الناس. هنا لا، بتبصي مين؟ انت ما شافوكيش هنا. ماشي هاتي. فقلت استغلهم بقى واحمرها، اقطعها كده صوابع واحمرها نص تحميره، وبعدين بقى لما تبرد اشيلها في الفريزر كده، كيسه في اكياس واشيلها في الفريزر. صحيح البطاطس دي هتكون صغيره على ان هي تتعمل فرم فريز، بس برضو هيكون افضل واحسن كتير ما تقعد معانا وتبوظ. تمام، وفي شهر رمضان الحاجه مش هتخسر ان شاء الله، والاولاد على السحور ياكلوا منها مفيش مشكله يعني. لكن لو انتوا هتعملوا الفرم فريتس مخصوص وهتجيبوا البطاطس مخصصه للفرم فريتس، هتجيبوها طبعا اكبر حاجه، والبطاطسايه اللي هي طويله عشان تبقى الصوابع بتاعتها حلوه كده وطويله ومتماسكه. ماشي، لكن احنا هنا ايه هنتصرف وهنعمل الكميه دي فرم فريتس بس عشان ما تبص مني. ماشي، لان فيها قرب يبوظ اهو، فانا هنقضها اطلع منها البايظ واستغل بقى الباقي ده. طبعا الكميه زي ما احنا شايفين كبيره، هتاخد مني وقت طبعا في التقشير، فانا هخلص الكميه اللي معايا دي وارجع لكم تاني. تعالي يا سينا كده، تعالي سلمي على الناس. انت بتساعديني ولا بتعملي ايه؟ دقيقه. عايزه ايه؟ تسلمي. خلاص يا جماعه، هرجع لكم تاني ان شاء الله بعد ما اقشر الكميه اللي معايا دي كلها، لان هي طبعا صعبه ان انا اقشرها قدام الكاميرا. ماشي، الكميه كبيره وان شاء الله بعون الله هقدر عليها. هخلصها وارجع لكم. بصوا زي ما قلت لكم بقى، قدها وقدود. عملت كل البطاطس اللي معايا، كميه صغيره. عايزه اقول لكم قابلتني بطاطس زي البلي بالظبط، ومع ذلك قشرتها، ما خليتش اي حاجه، كل حاجه قشرتها معايا اهو. دي الكميه، ودي كده ده القشر ده. هرجع لكم بقى تاني، هشيل القشر ده لكل الزباله اللي معايا دي. ماشي، ودي كمان الشوال، كل حاجه بقى اشيلها اهي. خليها هنا، اخدها بقى وانا قايمه لما اقوم اقشر بقى معاكم البطاطس بالمره. بصوا اللي هي صغيره قوي دي، اتنين كده بس كفايه، هي اصلا صغننه خالص اهي. والكبيره دي يعني هنحاول بس نخلي سمك البطاطسايه مش رفيع، يكون معقول كده او ماسكه نفسها، لان البطاطسايه اصلا او الصباع صغير، فمش عايزين انه يكون بس ايه صباع رفيع. ماشي، عشان ما تتهريش مننا، عايزينها تبقى متماسكه وتقعد معانا في الفريزر. هنقسم بس الواحده اتنين لان البطاطس صغيره جدا. بصوا صباع البطاطس، بس زي ما قلت لكم كده احسن من ان البطاطس تقعد يعني فتره طويله. ماشي، بدل ما تبوظ مننا يعني نستغلها ونعملها زي ما قلت لكم فرم فريتس. ماشي، اخلص بقى برضو تقطيع البطاطس صوابع وارجع لكم تاني نحمرها بقى مع بعض ونشيلها في الفريزر سوا. ماشي، واخيرا خلصت بقى معايا كميه البطاطس الموجوده دي. الكميه اللي خلصتها وقطعتها معاكم كده خلصتها، واخيرا الحمد لله. اقوم بقى الم الزباله دي واغسل البطاطس ونبتدي ايه نحمر البطاطس ونشيلها مع بعض. غسلنا كده بقى البطاطس، نبتدي بقى نقليها. هنحمرها كده نص تحميره. ماشي، وبعد كده بقى ايه نشيلها في الاكياس بعد ما تبرد. كده يا جماعه انا خلصت. عملت البطاطس كلها، عملت معايا 3 اطباق كبار مليانين يعني. الحمد لله. اقوم سايباها بس تبرد لان البطاطس لسه سخنه، وبعد ما تبرد بقى احطها في اكياس وهوريها لكم برده دلوقتي ونشيلها في الفريزر.
الفكره ان لو عندك برضو زي ما قلت لك اي حاجه محتاجه ان هي تتخزن او تتشال، او عندك كميات كبيره في البيت مش هتستخدميها وخايفه تبوظ منك، تقدري ان انت تخزنيها سواء بطاطس او اي خضار عندك موجود. ماشي، هرجع لكم برضو تاني. كده انا خلاص حطيتهم في الكيس بعد ما البطاطس بردت. بصوا يا جماعه، كنت عامله اكياس صغيره، يعني كنت عامله كذا كيس. بصراحه جمعتهم كل كيسين في كيس واحد عشان يبقى الكيس مثلا حلو، عشان انا هطلعها ان شاء الله باذن الله في شهر رمضان، وعندي ولادي بيحبوها، فعملت الاكياس كبيره. عملوا معايا خمسه بس، خمسه حلوين ومليانين. كانوا ممكن يبقوا 10 اكياس، بس اكياس صغيره. انا عملت الكيس كبير، عملوا معايا خمسه. الكميه اللي انتوا شفتوها دي معايا عملت معايا 5 اكياس فرم فريتس من البطاطس. الكميه حلوه، كيس كبير. ماشي. اتمنى بقى ان الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، ولو عندكم اي حاجه تستغلوها في البيت، اي خضار او اي بطاطس او اي حاجه عندكم استغلوها واعملوها في الفريزر، هتنفعكم ان شاء الله في رمضان او حتى غير شهر رمضان. عشان بس الحاجه بتاعتنا ما تبص كده، زي ما انا استغليت الفرصه بتاعت النهارده وعملت معايا البطاطس اللي كانت هتبوظ مني دي. اتمنى الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، وشكرا ليكم، واستنوني ان شاء الله في فيديوهات جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.